برشلونة خلص صفقة نيمار. هذا كذب، اما الصدق نيمار خلص على برشلونة. لا يابا، مخبوط قال راح يجي لبرشلونة. يا معود مخبوط، تقول غيرها. مو فابريزيو قال راح للهلال. لا لا لا، انا اقول لكم اني مصادري راح لبرشلونة. هاي امنيات برشلونة فقط. حبيبي ما عندك مصادر. نيمار راح للهلال. اي للهلال، الدور السعودي اللي تقولون عليه مو قوي، على اساس الدور مال ميسي، الدور الامريكي دور السكارة قوي. الدور الامريكي كل واحد ضارب له بطل وجاي يلعب. يلا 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 يلا، انتم تقولون هو غدار، وهو صحيح غدار. اول ما غدر بكم وراح لباريس، وانه من سواكم امل وراد يرجع لكم، وعلى اساس وقلتوا هو بس وهمبلتوا، تالي غدر بكم مرة ثانية وراح للهلال. هسه شنقل الكتالوني لو قطعوني وعبسي الى الابد؟ نيمار خانه للعهد وعاب برشلونة راح للهلال. ابلع يا عبسي الخرقة.